وكمل وكأنك بتلعب مع الكرة، كله بيتغير. سيد معوض يلعب على طول للسعيد، يرجع ورا، هات وخد مع نجيب، التمرير والضغط وفاول من جديد لصالح النادي الاهلي. وعماد متعب هو خايف على ركبته، هو خايف على ركبته، هو قلقان، خد كدمه في الركبه دي، نظره خوف، نظره قلق. هو خد اصابه طويله قعد فيها فتره طويله بس كانت في ظهره، وخد قبل كده برضه اصابه مع نادي اتحاد جده كانت في ركبته، بيخاف جدا. اللي اتلسع من الشوربه بينفخ في الزبادي، لكنه قام سليم وعافي الحمد لله. طه بصري هيفكر كتير جدا النهارده. بيني وبينكم هو من جواه التعادل فين؟ كله بيتغير، كله بيتبدل، كله على حسب الفريق اللي قدامك. مقطوعه تاني، تبدا محاوله هجوميه. اسامه اعتقد في تسلل، التسلل موجود على بتروجيت. جماهير الاهلي لا تهدأ، لا تكل، لا تمل، عماله تغني، جمهوره ده حماه على الحلوه والمره معاه، يا محل بقه كتيره، وبالتالي اصبح يعني عمره في الملاعب مش هيبقى طويل. تاني محاوله هجوميه لبتروجيت، كلها تحضير كتير جدا في وسط الملعب. الفاول موجود. محمد شوقي مش عارف بيعترض على ايه لصالح احمد شعبان، ما اعرفش بيعترض على ايه شوقي. فاول صحيح 100%. اهو حضراتكم جاب الراجل، فاول صح، والضربه حره مباشره لصالح بتروجيت. تاني حاله طرد في الدوري العام. محمد ناصف مباراه انبي، وادي طلعت محرم واعتراض، وسمير بيقول له ما تعترضش، والحوار طويل جدا بين الحكم وبين اللعيب. هي لسه صفارة سمير عايزه شويه تتظبط، لكنه شاف مساحه فاضيه جدا واستغلال سيء جدا لانه اتاخر فيها جدا جدا جدا. تصل مره اخرى والرايه متردده، الرايه على استحياء من المساعد وائل مصطفى. ادي كمال علي، تبقى تسلل على فريق بتروجيت. نشوفها تاني بشكل تاني. ادي اللعبه سنه لكنه رفع الرايه صح، تبقى ضربه حره غير مباشره نتيجه تسلل كمال علي اللي بيزيد في الجانب الهجومي مع بتروجيت، اللي بيزيد شويه. اسلام الشاطر واسامه محمد ما شفناهمش هجوميا، بس برضه حضراتكم اللعبه قصيره يا حسام يا غالي، كل مره قصيره. تاني طويله في الجنب الشمال، وتاني استلام اتحطت المره دي عند اسامه محمد، سابها على طول لطلعت، بيدور عارف ان في تسلل، هيبدا يعتمد على نفسه. قال في فاول على حسام غالي. ضربه حره مباشره. احمد شعبان عمل كده ليه؟ لانه الاهلي لعب على التسلل ومانويل جوزيه خاف الان. ادي اللعبه هي يعني نشوفها كده تاني. ادي كل تمريرات حسام غالي اللي ورا فيها مشاكل، تزيد شويه اهو. مانويل جوزيه قال له مش معقوله، مش كل مره، ولا افدح لدفاع النادي الاهلي، وايضا معاهم شريف اكرامي. بص حضراتكم اسامه محمد هو لعبها اضطراري جوه المنطقه يلعبها، التسلل موجود ام لا مش عارفها قوي، مش ظابطها قوي. كوفي طلع شريف اكرامي، لا كمل ولا وقف، خدت ايده وتهتز الشباك عشان يتعادل بتروجيت مع النادي الاهلي 1-1. واول هدف يهز شباك النادي الاهلي هذا العام. شغاله بيحاول مروان، مقطوع على طول، ما شعرتش انا قوي بطلعت محرم، ما حسيتش بيه قوي. اسامه محمد يمكن شويه. ادي مروان، الفاول موجود، وفتحي بيعترض. ادي اللعبه واخد رجله من الخلف، الفاول موجود صحيح 100%. بقت ضربه حره. العرضيات بتشكل مشكله على النادي الاهلي، بتسبب مشكله، بتسبب ازدون يا حراس. تسديده من السهله اللي بيحبها الحراس، وقلت لكم الركنيات بتمثل مشكله على النادي الاهلي. فات الراجل عدى وشاط، تقع من ايد شريف اكرامي بمنتهى الغرام. بتروجيت لسه في المباراه، ممكن يكون لسه في المباراه، لكن قلت لكم النادي الاهلي غير مهاجميه، لعب بدون راس حربه، كان بيلعب بعماد متعب رغم كل الاحوال ورغم انه ممسوك، لكنه في النهايه عامل ضغط على مدافعي نادي بتروجيت. خرج عماد متعب، الاهلي بيلعب بدون راس حربه صريح، بيلعب بابو تريكه، بجده بالسعيد،